وين تريد توصل؟ وين تريد توصل يا الحويت ذنوب؟ الصلب كله يتفركث والحديد يذوب. وين تريد توصل يا الحويت ذنوب؟ الصلب كله يتفركث والحديد يذوب. لا ابن اللي يفيدك لا حرمتك غاد، بالمغيسل وقوة يوخرون الثوب. شكثر رايد تعيش؟ نقول 100 عام هم تطيح بيها وبالقبر مذبوب. يا اهل قال لك تاخذ فلوس وياك كذب، واسمعها منه وتفقد المحبوب. صديق باول سنة يثوبون للمرحوم، ومن تقضي السنة يسدون حتى البوب. تظل بس على الخميس الثاني ام البيت عود تسوي لقمة ويوصل المصبوب. خليها على بالك والطبيخ يروح، حتى الحرف غاد مسجل ومحسوب. الصقصور عندك والحلال هواي، الصقصور عندك والحلال هواي، غاد النفس حصره وطايح المهيوب. باكر كل شيء يشد والمحامي يثوب، يسألون عليك ويحكي بالمطلوب. توكلهم حرام مكيف ومرتاح، حسبالك تدق ويلمس المكتوب. ببلاش لسانه يحكي والنصيحة فيه تصدق بالجبل ما تلقى كل اليوم. وين تريد توصل يا الهوى؟